بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قمة نارية في الدوري الإسباني، ولكن هذه المرة العيون كلها على المغاربة أكثر من أي وقت. مباراة ريال مدريد وجيرونا تتحول إلى ليلة مغربية خالصة بين نجمين كيمثلوا راية الوطن، إبراهيم دياز وعز الدين أوناحي. المباراة تقام اليوم على الساعة 9 مساء بتوقيت المغرب. ريال مدريد داخل اللقاء وهو معتمد بقوة على إبراهيم دياز، اللاعب اللي فجر الليجا بأداء عالمي، مراوغات كتقطع النفس، لمسات ساحرة وتمريرات كترسم الفارق. أما جيرونا فكيعتمد على المقاتل المغربي عز الدين أوناحي اللي كيعطي التوازن لوسط الميدان وأناقة في اللعب وذكاء تكتيكي كبير. اليوم المواجهة ماشي غير بين ريال مدريد وجيرونا، اليوم المواجهة بين دياز وأوناحي، بين السحر الهجومي والقوة العقلية في الوسط، بين نجم كيبغي يبهر العالم ونجم آخر كيبغي يفرض الشخصية المغربية في واحدة من أقوى البطولات. واش دياز غادي يولع البرنابيو ولا أوناحي غادي يتحكم في المباراة ويصدم الريال؟ ليلة مغربية في الليغا وكلمة الفصل عند المستطيل الأخضر.